الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. مساء الخير، أتمنى أن تكونوا بخير وعافية، وأن تكونوا على أحسن حال وخير مآل. الجملة 11 في التعارف: الأحرى بك أن تعرف صديقك زاهدا علي فما لك مترددا، أي لماذا تشكك في التعارف على صديقك؟ ينبغي لك ويليق بشأنك ويجدر بك أن تعرفني على زميلك. والجواب: أما عرفته عليك ذات مرة. هذه جملة استفهامية وتعجبية، أي قد عرفتك عليه قبل هذا، أو تعرفت عليه ذات مرة. الجملة 12: أين أنت يا أخانا؟ أصبحت كالهلال لا ترى إلا مرة في الشهر. الهلال يسمى القمر في أوائل أيامه بالهلال، وهذا تعبير عربي عندما يغيب رجل وتطيل غيبوبته، فيقول له صديقه أو زميله أو خليله: أين ذهبت؟ ما رأيتك في الشهر إلا مرة واحدة. والله أنت الذي أصبحت شفافا لا ترى قطعا. الشفاف عديم اللون الذي لا يرى، فأصبحت شفافا أي صرت عديم اللون لا ترى قط، أي ما رأيتك قط. جملة 13: طالما سمعت عنك ولم يتسن لي لقاؤك، أي سمعت عنك كثيرا ولم يتيسر لي لقاؤك، أو ما ظفرت بلقائك. والجواب: وأنا كذلك يا ما سمعت عنك ولم يتيسر لي لقاؤك، وها قد جمعنا الله من غير ميعاد، أي وأنا أيضا سمعت عنك الكثير، ولكن ما سعدت بلقائك وما لقيتك، واليوم قد جمعنا الله من غير وقت معين للقاء، أي ما وقتنا الوقت للقيا، ولكن جمعنا الله من غير ميعاد. والسلام.